عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا مره اخرى في القناه. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد لو تيم ديال الدعسوقه او ميراكيلوس اللي غيكون ان شاء الله غنوريكم الطريقه كيفاش غنغلفوا وغنزوقوا، يعني طريقه سهله بسيطه ما فيهاش شي تعقيدات. المهم بالنسبه للكيك ديالي انا ديجا خدمته، كنت وريتكم في فيديوهات سابقه، دابا نزل لكم الروابط في صندوق الوصف كيفاش ديروا الحشوات كيفاش تغلفوا بالكناش. ولكن الجديد في هذا لان ما كانش عندي الوقت صراحه باش غنصوروا، غنعاود لكم ان شاء الله مره اخرى فيديو بهذه الطريقه اللي خدمت بها. ان كندير له انا غير كريم بور من على برا، وغنغلفو نيشان باباطا سكر. الطريقه اللي خدمت بها انا ديجا خدمه فيديوهات بهذه الطريقه، ولكن الطريقه باش خدمت بها او الجديده هذه عندي خدمت بهذا النوع ديال هذا البلاستيك. هذا اللي كندورو وكندير فيه، كنبقى ننزل فيه في الجناب ديالو الكريم بور، وكنبقى نحط انايا الكيك ديالي وكندير الحشوات. ملي كنجي نزولو كنلقاه مقاد مصايب، يعني ما كنعاودش عاوتاني ندير ليساج من على برا ونقادو من جديد. هذا هو الفريق في هذا الكيك. هذا انا غنحاول نزولو. هانتوما كي كتشوفوا راه كيزول بسهوله من المول. هانتوما انا خرجتو قبيلات من الثلاجه، خليتو لان ما بغيتش لاطاطا سكر تعرق. خرجتو قبيلات من الثلاجه. المهم ممكن ملي كتخرجوه باقي بارد راه ما كيتحيد لكمش داك الكريم مع داك البلاستيك، كتبقى شاده في الكيك. هانتوما كتعاودوا ديروا ليساج هكا. كنتمنى تشوفوا الطبقات. هانتوما البنات كاين عندي الكاناش هنايا، كاين هاد لا كريم بور لوغو ديال الفرامبواز او الفريز، وكاين هنايا عندي اللوز كاراميليزي. ها هو كي كتشوفوا هنايا. بالنسبه للبنات اللي كيلقاو مشكله في الكاناش ما كيعرفوش يخدموه، انا راه حاطه لكم فيديوهات وممكن تستعملوا حتى هاد الطريقه، كتجي سهله ما كتعذبش. دابا ان شاء الله غنطلق لاباطا سكر وغنغلف بها نيشان فوق الكيك ديالي، وغتصدق غتخرج بطريقه مزيانه وكتصبر. انا بالنسبه لي هذا لتحت هو الفوق ديال الكاطو. دابا غنقلبوه ان شاء الله. هانتوما غنطلق لاباطا سكر خرجه معكم ان شاء الله.
انا خديت لا باطا سكر هنايا كي كتشوفوا طلقتها. غنحاول ندير دوائر اللي كيكونوا في الدعسوقه. نحاول نحطهم هكا، نحطهم بعشوائيه. انا غندير شويه ديال الجليكوز باش يسخوا ليا. What we do here is go back. البنات كي كتشوفوا هنايا نوريكم هذه الطريقه هذه. انا كنت في الاول كنحاول ندير المودلاج، كنقاد هذه بلا باطا سكر وشويه كتشد لي الوقت. وهذه دابا هكذا بهذه الطريقه احسن، فهمتوني؟ كتمشي عند المصور كيخرجها لك بهذه الطريقه، كتقطعيها وكتحاولي تلصقيها بهذه الطريقه، كتعطي واحد الجماليه للكيك. اصلا كونتر ان لا باطا سكر تكال، يعني الا ما غناكلوش لا باطا سكر علاش غنضيعوا راسنا في التصويره كتسوى 50 درهم، ولا غادي نطبعوها في داك بابي دازيم او ورق الارز اللي كنطبعوا فيه الصوره اللي كيتكال. علاش غنضيعوا مادام لا باطا سكر ما كتكالش؟ من الاحسن ندير تصويره عاديه اللي ما نضيعش فيها حتى تحيدات ماشي مشكل، وكتعطي جماليه احسن من الاخرين اللي كيطبعوا واللي كيتكالوا. كتجيبي التصويره هكذا بهذه الطريقه وكتحاولي تمشي مع هذا المجسم هكا حتى كتخرجي التصويره نيشان. دابا انا هذه غنحاول نحطها الفوق ونقطعها ونرجع لكم ان شاء الله. انتما كي كتشوفوا انا لصقت التصويره قطعتها ووقفتها بعويد ديال هذا ديال الشوا، هو ديال العويدات ديال الشوا. درت ليها الجليكوز هي راه لاصقه. هانتوما كتبت السميه هنايا. هذا الكاطو ديال بنتي عندها لانيفرسير اليوم وبغيت نتقاسم معكم الكاطو ديالها. بالنسبه لهنا هنا كتشوفوا هذا هو لصقت هذا لو ماسك هنايا بلا ما تمحنوا تبقاو ديروا المودلاج وهذا. وهادو الدوائر قطعتهم بلا باطا سكر ودرتهم هنا، ضفتهم ما بين كل وحده حطيت وحده صغيره، كنت دايره الكبر وزدت الصغار. المهم دابا انا غندخلها للثلاجه ونخليها حتى الوقيته اللي غنبغيو ان شاء الله نحتفلوا غننزلها. تنتمنى الطريقه اليوم تكون نالت اعجابكم. طريقه سهله بسيطه ما فيهاش تماره بزاف، و تبارك الله عليكم. وما تنسوناش من الاعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس وبارطاجيو القناه مع العائله وصحابكم.
باش توصل هاد المعلومات للناس كاملين اللي باغيين يعرفوا الكيك ديزاين، الطريقه كيفاش كيتخدم. وشكرا لكم على المتابعه وتبارك الله عليكم.